Alors غادي نكملوا لو تكست الصغير اللي بقى لينا من شابيتر نيميرو 13 وصلنا لا باج 40 في الشابيتر 13. الوغ لي فورسا اللي بداو جايين لو كونداني كيقربوا له للسرجم فين كان خاف لو كونداني اشنو باغي يدير بغى يحل الباب اللي مسدود باش يهرب. قالك جو مي جوتي سور لا بورت ارتميت على الباب دين فيولونس على بريزي ارتميت على الباب فيولونس بعنف على بريزي لتكسيره مي با موين دو فوير ولكن لا وسيله للهرب. لي فيرو ايتي تيري اون دور قالك لي فيرو السواقط ديال الباب فين كان اللي مسدود عليه السواقط ديالو ايتي تيري كانت مجروره اون دور للخارج لان الساقطه من اللسان ديالها كيكون خارج لبرا يعني البرا مسدود كان لسان داخل راه مغلوق ولكن هو قالك تيغي مجروره اون دور خارجين سواقط يعني مسدودين عليه. جو اورتي اصطدم بالباب. جابلي افيك راج ناديت بغضب. puis il me sembla ثم بدالي entendre انني اسمع de plus près encore اسمع plus près قريب جدا les effrayantes voix كيسمع بطريقه قريبه الاصوات effrayante المخيفة ديال لي فورسا. جو كري فوار لور تيت قالك اعتقدت أنني أرى لور تيت إيدوز رؤوسهم السيئة باغيتر تظهر ديجا أو بور دو ما فونيتر رؤوسهم السيئة تظهر مسبقا أو بور على جانب نافذتي. جو بوسي ان سكون كري دونغواس أخرجت صرخة ثانية ديال الخوف. et je tombais évanoui وسقطت فاقدا للوعي. طاح فاقد الوعي من كثرة الخوف ديالو من لي فورسا اللي قربوا له للسرجم ديال لا سيلول فين كان تيتفرج فيهم. اذا هنا سالينا الشرح راجعنا شويه ديال لي فيغور دو ستيل سالينا الشرح ديال الشابيتر الطويل ديال نيميرو 13 ديال لو ديرني جور دا كونداني. الوغ دابا خصنا لا سيتوياسيون دو باساج. الطريقه ديال لا سيتوياسيون دو باساج عندنا ثلاثه ديال الطرق. غادي نشوفوا الطريقه الاولى فيهم اللي هي لا سيتوياسيون دو باساج كونفونابلمون. لا سيتوياسيون دو باساج كونفونابلمون وضعيه النص بطريقه مناسبه يعني الوضعيه ديال النص اللي قرينا باساج بطريقه مناسبه. الطريقه المناسبه كنشوفوا ان لو جونغ النوعيه ديال لو رومون كنشوفوا لو تيتر ديال لو رومون وكنشوفوا لوتور ديال لو رومون يعني تنعطيو فكره على لو تيتر على لو جونغ على لوتور عاد تنعطيو الفكره العامه ديال النص اللي قرينا. اذا غادي نبداو لا سيتوياسيون دو باساج. سو تكست هذا النص اي تكستري ماخوذ دي رومون ا تيز ديال روايه لها فكره يعني الفكره ديال الروايه هي ابوليغ لا بان دو مور ازاله عقوبه الإعدام. هذه الفكرة علاش كان تيدافع فيكتور هيغو في لو رومون. دي رومون اتيز رواية لها فكرة لو ديرني جور دا كونداني آخر يوم اللي محكوم يعني محكوم بالإعدام. شكون اللي كاتبها؟ فيكتور هيغو. او في هذا النص الوغ او فيه يعني في هذا النص لو ناراتور الحاكي اللي هو لو كونداني كدير لو ناراتور ولا دير لو كونداني سي لا ميم شوز بجوجهم مناسبين لأن لو ناراتور هو لو كونداني هو ناراتور. Alors, où le narrateur décrit يصف لنا le forage يصف لنا عملية وضع الحديد. forage جاية من le fer وضع الحديد وضع السلاسل الحديدية لمن les forces للمحكومين بالأعمال الشاقة كي الذين doivent être transférés الذين سيرحلون de Bicêtre من بيساتر السجن اللي كانوا فيه à Toulon إلى سجن تولون dans un voyage في سفر de 25 jours في رحلة ديال 25 يوم. هذيك الرحلة ديال 25 يوم ماشي غادين في عربات فخمة غادين في كوارو جارينهم الخيول غادين في كوارو يعني مسلسلين من يديهم مسلسلين من رجليهم ومسلسلين من عنقهم وراكبين على الجوانب ديال الكوارو بحال الطريقه اللي تيكونوا العيالات جايين من السوق بديك الطريقه باش غاديين رحله ديال 25 يوم. الا كان وقت الصيف الشمس فوق راسهم كتذوب ليهم دماغاتهم كان الشتاء لا كلاص كيجمدهم. اذا معاناه يا في الصيف يا في الشتاء ديال المحكومين بالاعمال الشاقه. سالينا الشابيتر 13 غادي نبداو في فيديو اخر شابيتر نيميرو 14 اللي غيلقى لو كونداني راسو في سبيطار في مستشفى ديال بيساتر.